بداية المدارس يعني التشيكن ناجتس لازم تكون موجودة تقريبا في اللانش بوكس كل يوم، سواء كنا هنجيبها من ماكدونالدز وده طبعا يعني كلنا بنحبه، كلنا بناكل ناجتس من ماكدونالدز، او كنا هنجيبها مجمدة اللي هي بيقولوا عليها ناجتس المصانع اللي هي بتبقى مجمدة كده ومقرمشة كده شوية. في جميع الأحوال الناجتس دي كلنا بنحبها. أنا عن نفسي لما الولاد بيجيبوها أنا باكل نصها أصلا. النهاردة هنعمل الناجتس بطريقتين او بتغليفتين، تغليفه ماكدونالدز اللي انتوا شفتوها قدامكم دي، وتغليفه الناجتس المجمده او اللي هي ناجتس اللي هم بيقولوا عليها بتاعه المصانع او اللي هي اللي بتتباع في السوبر ماركت. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني انا اسمي ناديه، ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. اول حاجه هنبتدي بيه الدجاج او الفراخ. هنحتاج نص كيلو صدور مفروم ونص كيلو اوراق مفرومه، يعني المفروض ان احنا نبقى عندنا ميكس ما بين الاثنين، يعني كميات متساويه، يا اما ربع كيلو او نص كيلو. مش عايزه اقول كمان انه المفروض نحط كمان جلد مفروم، بس انا قلت كده ممكن يعني يستباح دمي مش هنحط طبعا جلد ولا حاجه. وهنحط عليهم معلقتين كبار من اللبن البودره، بيدي طعم حلو، انا جربت لقيته فعلا بيدي طعم حلو. ومعلقتين كبار من النشا، بتخليهاش تكش وبتخلي لونها حلو برضو. والمكون اللي هو بقى هيغنينا عن بهارات والحاجات الكتير اللي كنت بتقعد تقولوا مش عارفين نجيبها من عند العطار والحاجات دي، هو تغليفه الدجاج المقرمش يعني، او خلطه الدجاج المقلي اللي هي الفيجيتار او كنور او النوع اللي انا ماسكاه ده اللي هو اسمه سبايسي، يعني وات ايفر. يعني العلبه اللي انا جايباها دي وزنها 90 جرام وجواها عبوتين، الاثنين وزنهم 90 جرام. انا هحتاج منهم عبوه ونص الباقي هشيله على جنب، هقول لكم هنعمل بيه. هنعجن بقى الفراخ بالتتبيله دي، هي جواها فلفل وملح وبهارات وكل البهارات اللي ممكن تحتاجوها او اللي ممكن ان انتوا تحطوها للدجاج، وطعمها حلو جدا فعلا، تغني عن كل حاجه، وده المميز فيها. وبعد كده من غير بقى فرد ولا تقطيع ولا حاجه، هنمسك كده واحده واحده ونبتدي نشكلها كوره، وبعد كده نديها شكل اللي هو البيضاوي بتاع الناجتس بسهوله جدا من غير تقطيع ولا حاجه. لو عاوزين تقطعوها اشكال يبقى جمدوها، فردوها وجمدوها، وبعد كده قطعوها على الاشكال اللي انتوا عايزينها. وبعد كده حطيتها على صينيه تحتيها ورقه زبده او ورقه شفافه علشان خاطر بس اشيلها بعد كده بسهوله، وهدخلها الفريزر بس يعني ربع ساعه تقريبا علشان تمسك نفسها ونقدر ان احنا يعني نغلفها بسهوله. عايزين بقى نعمل التغليفه الاولانيه اللي هي بتاعه ماكدونالدز، اللي هي بتبقى الطبقه الخارجيه بتاعته ما بتبقاش فيها بريد كرامز او اللي هو بقسماط مطحون ولا كورن فليكس ولا اي حاجه، بتبقى الطبقه الخارجيه كده عباره عن حاجه شبه خليط سائل زي خليط القرنبيط شويه. ده شكلها. احنا هنعمل التغليفه دهيت، وهنعمل برضو التغليفه العاديه، وانتوا بقى ايه تختاروا اللي يعجبكم. هنحتاج في التغليفه دي 2 كوتس، طبقتين. الطبقه الاولانيه كوبايه دقيق، معلقتين كبار من النشا، ونص الباكت اللي انا قلت لكم عليه ان انا هشيله على جنب اللي هو فيه الخلطه اللي هي بتاعه الدجاج المقلي. طبعا هيدي النكهه حلوه جدا. وهنقلب المكونات دي كده كلها مع بعضها، ودي الطبقه الاولانيه. الطبقة التانية هنحتاج 3/4 كوباية من الدقيق ونص كوباية من النشا، وهنحط عليهم معلقة وربع صغيرين من البيكنج باودر، وربع معلقة من البيكربوناتو اللي هو البيكنج صودا، نملحه رشة ملح، ورشة من الفلفل الأبيض. لو ما فيش فلفل أبيض يبقى فلفل أسود، أنا بس عشان مبقاش لونه غامق أو فيه نقط صودا فحطيت فلفل أبيض. وهنحتاج كوباية من المية ساقعة يعني متلجة، يعني أنا حاطة فيها تلج عشان تبقى ساقعة قوي. هنبتدي نضيف المية واحدة واحدة كده، لأن في الخلطة دي فيها بيض، فأنا مش عايزة أحط البيض مرة واحدة على الدقيق كده، هيعجنوا مع بعض وهيبقى مش مظبوط. بس فبحط شوية كده من المية وأقلب، وبعد كده بحط البيض. هنحتاج بيضتين برضو يكونوا ساقعين، وهنقلب لحد لما البيض يتخلط كويس، وبعد كده هنكمل ونضيف بقية كوباية المية اللي معانا. وكده دي المكونات بتاعة الطبقة بتاعة ماكدونالدز. بالنسبة للطبقة العادية اللي هي بتاعة الناجتس المجمدة، هي عبارة عن كورن فليكس. لو ما فيش كورن فليكس ممكن تحطوا بقسماط مطحون عادي جدا، بس الكورن فليكس بيدي قرمشة وشكل، وكمان ما بيغمقش وما بيتحرقش بسهولة بخلاف البقسماط المطحون. انا طحنته كده في المطحنة طحن خشن زي ما انتم شايفين كده. وهبتدي الاول اعمل اللي هي بالكورن فليكس، وخلي بتاعة ماكدونالدز دي في الاخر. انتوا ممكن بقى في المرحلة دي تخزنوها، يعني عشان كده انا بدأت بدي، لانه في الغالب دي اللي هتتخزن.
تحطوها في الكورن فليكس زي ما هي كده من غير بيض ولا حاجه، وتحطوها بعد كده في طبق، وممكن تحطوا كذا دور فوق بعض بس تحطوا منهم ورق شفاف وتدخلوهم الفريزر يتجمدوا، وتطلعوهم قبل القلي مثلا بنص ساعه او حاجه علشان بس تفك شويه، ولما تتحمر ما تبقاش نيه من جوه. وخدوا بالكم هتنزل في زيت يعني غزير شويه، ويكون الزيت على نار متوسطه ومائل للهادي سنه، علشان الاوراق او الوراك بتاخد وقت شويه في السوا عن الصدور، فبالتالي الناجتس دي غير الناجتس اللي انتم بتعملوها بصدور الدجاج فقط، دي هتاخد وقت شويه علشان تستوي، وفي نفس الوقت هتلاقوا فيها القطمه اللي بتلاقوها في الناجتس الجاهزه، لان هي الوراك اللي بتدينا القطمه والاحساس اللي انتوا بتحسوه كده في الجاهز اللي هو مختلف عن البيت. وشايفين بقى ما بتاخدش اي لون ازاي؟ طبعا الكورن فليكس بيدي شكل حلو جدا وبيدي لون مميز جدا. يعني هتاخد لها تقريبا في الزيت 10 دقايق بس، يعني على نار هاديه شويه، ما تعلوش النار قوي علشان تبقى مستويه من جوه. بالنسبه بقى لناجتس ماكدونالدز او التغليفه بتاعت ماكدونالدز، هنحطها في خليط الدقيق الاول اللي احنا عملناه ده، وبعد كده هنحطها في خليط الدقيق اللي هو السائل اللي احنا عملناه برضو اللي هو عليه بيض ده. ولو حسيتوا انها اتغلفت كويس خلاص، لو حسيتوا انها لا ناقصها يبقى ارجعوا تاني، رجعوها في الدقيق وادوها تقليبه ورجعوها تاني في الخليط السائل. وعلى طول بقى تاخدوها كده وهي بتنقط كده وعلى الزيت على طول، علشان كده دي يعني صعب شويه ان هي تتخزن اكيد يعني بالسائل اللي فيها ده، فبالتالي اللي بالكورن فليكس او حتى بالبقسماط المطحون هتتخزن بسهوله جدا وتتقلب كده. وبس دي هتاخد وقت اكتر على ما تاخد دنيا، ممكن تاخد لها 11 او 12 دقيقه تقريبا، وبكده هما الاثنين خلصوا معانا. لو سالتوني اني واحده عجبتني اكتر، هقول لكم انا عجبتني اللي هي بالكورن فليكس لانها اسهل وما بتاخدش وقت كتير واقدر ان انا اخزنها. ولكن لو سالتوني انهي احلى، اللي انا عملتها بنفس تغليفه ماكدونالدز ولا ماكدونالدز، لا اللي احنا عملناها كانت احلى، لان البهارات فيها حلوه جدا والقرمشه بتاعتها كانت عاليه يعني، وكان سمكها حلو، وكنت ضامنه كمان اللي جوه فيه ايه، لان انا ما اعرفش هم يعني طحنين ايه بقى مع ايه، ممكن عظم كمان في النص مع الجلد ما نعرفش ايه اللي موجود. فبالتالي طبعا اكيد طبعا الناجتس اللي احنا عملناها احسن بكتير، كفايه ان مفيش عليها مواد حافظه، وكفايه انها صحيه وان احنا ضامنينها. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تجربوا الوصفه اللي رايكم فيها، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.